غادي نهضر على عمي اليزيد، وغادي نهضر على مراته الريفية القحه اللي كتجبد في التواصل الاجتماعي وهي ما عمرها شاف الوجه ديالها شي واحد. وغادي نهضر على محمد الرضية، وغادي نهضر على مول قناة المليونيه قال لك تسرق له الزيتون، وغادي نجاوب اربعة د الكلبات خصوصا الباترونه ديالهم. يعني ما تحدانيش حيت نتينا ما تقديش على التحدي. الا ما هضرتيش عليا راه ما غادي تنتلف، ما غتبقاش تبان في اليوتيوب. نتينا اصلا ما عمرك تطلعي في اليوتيوب. هذا ك message ليك. انا غادي ندخل direct في الموضوع، ما غنستناش خطار. ديروا اللايكات اخوتي ويلا معايا في هذا الفيديو هذا. كتجبدوا عمي اليزيد بزاف، بوجلابه بوشلاغه، مخلص مليون ما عاد شنو دار. الحمد لله الراجل ديالي كان حاضر وكان معايا الناس اللي كانوا حاضرين وعارفين مليون ما يخرج وكيفاش وقع المليون وشكون خلص مليون. واش بغيتو دابا نتوما هاد يقول لكم عقلكم كيتصنط عليكم شي واحد مثلا باش تعملوا المشاكل نشي ناس ولا المرض اليازي وما عاد شني. اش معنى نقول لك واحد الحاجة مزيان وانا عارفك غتسمع هاد الفيديو حيت حاطه عليا مزيان. اسمعني، اليزيد ماشي خماس، اليزيد ماشي تراس، فهمتي؟ اليزيد ماشي مغلبه فيه المراة. اليزيد ما كتنيضوش المراة ديالو في النص دلي تقول له ديني القشوع نمول القناة المليونيه ولا ديني القشوع نمول القصر الكبير ولا يلاه نجرجرك من لهنايا ولا هضر مع صحاباتي اللي عندي في اليوتيوب. عمي اليزيد راجل وحاكم دارو، والمراة ما كتخطوه خطوة من الدار حتى كتعيط له وتشاور معاه. والحمد لله والدالو الرجال ووالدالو نساء ومزوجه الرجال ومزوجه نساء. عمي اليزيد ما عندوش المراة اللي غتعرض على الناس وتجيبهم من الدار ديالهم وتنزل لهم في les gâteaux وتلعبهم السلعة ديالها. عندنا بنيتات كيجيبوا الرجال على حقهم وطريقهم، ما كتخليهمش يرغبوا راسهم على شي واحد. هذا الحكم ديال اليزيد في دارو، فهمتي؟ اليزيد ما سرقش خوتو كما داروا شي بعضين وخلوهم كيسعاو ولا لا. عمي اليزيد ما بقى كيفتش على باقي كيفتش حد الساعة على الحق ديالو. هو داولو حقه، هو خرجوا له ولدو من الدار، هو باقي كيجري ويجاري ويجيب حقه. سمعت؟ الا كان شي واحد نضر في هذا الموضوع هو اليزيد وولدو، فهمتيني؟ ولكن باش توصلي نتينا المراة ديالو قال لك وقع لهم الصداع، قال لك ما عاد شنو، قال لك يكون خودا كيتيقوا فيكم، يلقى طلاقتو راضية على ولادها. علاش راضية؟ ما جبتو لا شي الحمدي، ما طلعتو لا شي السعودي، ما يكون خودا كيديو على الهضرة ديالكم يجيتو يقول اليوم في مليون. كراه طلقات راضية على ولادها. ملي كنتو كتقولوا السعاد الويذان والزبيبه وما عاد تشني وزيد وزيد، راه غير كتمحنوا راسكم، غير كتعمروا عليكم السيئات. والله سبحانه وتعالى الله يحسن العون شكون غيكون معكم في القبر ديالكم. total جوج كلبات كينبحوا مورا الزرب، لا قل ولا اكثر. ما يكون خدا عندكم القيمة كعطاها لك مول القناة المليونيه، فهمتيني؟ اللي كان التراس كيدقلو في الباب، دوروا مع البيار وزيد وزيد وقال له هاد الطريق ما غادوش، وسيب مع جوج كاير ديال الزبل وقال له هاد الطريق شتا قدامي وغنى موراه غنية. سمعتيني؟ مع عمي اليزيد حاكم دارو، حاكم مرتو، ما عندوش المراة اللي كتعمل المعرفات مع الناس. هذا من القصار، هذا من الجبل، هذا نجيبوه عندنا للدار، هذا نديرو الكاطو، هذا نديوه معنا للدار يبات، هذا ما عاد شني. اللي مرا ديال يزيد ما كتخلطش راسها، سمعتيني؟ وانا غير جيت عندك مع عمي اليزيد راه كنتينا عارفين راسنا علاش جينا عندك. اليزيد الا دار بك الشكايات وضريتيه في الشرف ديالو مشي يجاوب عليهم، سمعتيني؟ الا عيطوا لك وقالوا لك اجي سيري جاوب على الشكايات ديالك اللي دار بك اليزيد، اللي قلتي عنده جوج شكايات ولا ثلاثة شكايات ما عرفت شحال، سيري جاوبي عليهم. ما تضرلوش مراتو وهو في اليوتيوب وتجمعني انا معاه وزيد وزيد، سمعتيني؟ هذا هو الكلام ديالي المعقول اللي خصك تحيدني من اليوتيوب اللي كيضرك في صحتك مزيان. هذا هو الجواب ديالي انا، فهمتي؟ اليزيد حاكم الدويره ديالو والحمد لله والدالو الرجال باللحيه، السلعة عندي التويمين ربي يخليهم له العزاره، ولدالو البنات، وصلت البنات للديور ديالهم وبقى السمعة ديالها نقية، وفي عمره شي 65 عام، سمعتيني؟ يكون خده هو خايب، يكون خده هو عنده الصورة خايبة، ما غيمشيوش الناس يتزوجوا من عنده ولا يتزوجوا ولادو من عنده. كراه دا واحد السمعة خايبة كما دارين شي بعضين وما خلاو فيما ربغوا راسهم وهم مازالين. مازالين غاديين جايين وكيقولوا طحت باطي طحت باطي طحت باطي. سمعتيني؟ مراد اليزيد ما سمعوا الهضرة ديالها، ما سمعوا العيب ديالها، ما هذاك ديالها. الحمد لله عندها الرجال معززه مكرمة في الدار ديالها، ما يشوفها حد، ما تنبح في اليوتيوب، ما تخرج، ما تقول هذا صديقي، ما تقول هذا يجي لعندنا، ما تقول هادي، ما تقول هادي. كتعرفيهاش ورلاتك وسطر عليها. الريفية القحه الا اختارت عرفت شنو تختار، ما جوجتش بالتراس ولا الخماس يوصل قشوع عن عباد الله. سمعتي باش نقولها لك؟ الا قلتي عمي اليزيد قد بسوقو قد بشغلو، سمعت؟ كاينه كاينه، ما كايناش ما كايناش. سمعتيني ولا ما سمعتينيش؟ ما تبقاوش توسخوا السمعة د عباد الله وانتم مشيتوا فيها في الوضع بخرارو وبغيتو ديو معاكم كلشي. مراد اليزيد ما عندهاش شي واحد يعيط لها ويقولوا لا غاجي خوتنا، يعيطوا لها يقولوا لا اجي، ويدخلوها نداخل وتعمل الشغل ديالها. عما سيدي تقضي الصوالح ديالها، هو يستناها براحته يقول واش كدير انت هنايا يلاه الباب الحباب. سمعتيني؟ الريازيد ما عندوش المرا كتبهدلو. شحال هادي 3 سنين ولا 4 سنين هما عندهم المشاكل وما عمرنا سمعنا مراد يزيد هضرت. سمعتي؟ كيهضر هو ومقيد بالشغل وهو. سمعت؟ راه اكبر شوهه واكبر فضيحة واكبر شوهتك شوهه اللي كتبغي انت تشوه الناس. راه هاد العائلة ما تقدرش توسخها انتينا. راه مول القناة المليونيه هو اللي عمل لك الباس ودخلتي دابا وسختي له السمعة ديالو وجبتي له المنتقدين. تبارك الله على المنتقدين عنده، راه جبتي له المنتقدين اللي غيشرفوا بقناه المليونيه ويزيدوا بها للقدام. سمعتيني؟ تبارك الله راه تتعملوا لهم التعاليق كتقول لهم برافو. شتي على المنتقدين جبتي لهم من مول القناة المليونيه اللي غيشرفوا يقولوا يلا ندخلوا عند فلان نسمعوا راه كيدافع على مول القناة المليونيه، برافو ليلو. انت الا جيتي لهنايا توسخ السمعة د النساء اللي احسن منك، ولا اني ما عمرك توسخها. الذهب ما عمري يولني نحاس. سمعتيني؟ غير هادي تكفيك وتوفيك. ديروني اللايكات اخوتي، امشيو عند مول القناة المليونيه اللي صباح اليوم كيسرق الناس الزيتون. سمعتي؟ بغيت نقول لك ولد الناس سيقي على المحتوى ديالك، راه المحتوى ديالك بدا كيضيع منك. حيدك من التفاهة ديال الزيتون تسراق وما عاد تشني وزيد وزيد. سمعتيني؟ بعد شي حاجة خلي الناس تعيش، خلي الناس تعيش. سمعتيني؟ خافوا شي حاجة من سيدي ربي العالمين، عملوا ربي فوق منكم. راه الادسنس ما غينفعناش في الاخرة، ما غينفعناش في القبر ديالنا. سمعت؟ كينفعنا العمل الزوين. الا درنا شي حاجة هذاك هو اللي كيجي يسلم علينا ويفكنا من هذا الغضب اللي نتوما غارقين فيه. ديروا شي حاجة زوين، ما ديروش غير البيانات وما ديوش معاكم الناس على ود الادسنس. خليو الناس تعبد سيدي ربي العالمين. سمعتوني؟ وعندكم اولادكم باقين صغارين وربي يخليه لكم، راه ما تعرف ربي العالمين باش يبتلى. سمعتي هاد الهضرة اللي غادي نقول لك؟ حق الله العظيم ونوصلها لك. ما انت اللي باقي نبحو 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 نبحو. سمعت؟ ما هذيك اللي مشات وتبيني واحد السيد ويهدي معايا بالهداية، نقول لك امين يا ربي العالمين، الله يرحم لك الوالدين الشريف، دهيتي معنا بالهداية، الله يهدينا ويهدي الجميع. وما قلتي الكلام العيب، تحياتي ليك. ديك السيد اللي هضر وقال كنطلبوا الهداية وزيد وزيد. اسمعني نقول لك الحقيقة، قولها تقولها لك فاطمة الجبلية، والحقيقة قولها تقولها اختك اللي مازال عندنا les audios ديالها. سمعتي؟ ولكن الحمد لله ملي ويتينا هذاك الراجل. شتي ديك الراجل اللي بينتي، اقسم بالله الا وصل حتى لعنده نوري له الخبايات ديالك اللي عندك في اليوتيوب ونسمعوا له les audios ديال اختك شني كتشهد فيك، شني كتقول فيك، وديك الشهادة الزور اللي قالت، وزيد وزيد. فهمتي؟ وغيعرفك انتينا على الحقيقة ديالك وشكون انتينا. وملي انتينا كيشهد فيك كلشي مزيانه، ومالك كتسعى في اليوتيوب؟ انتينا قلتينا انا سارقه 4 المليون، انا ما نازلاش عليك الباطل على داك الشيء هذاك، خلتيني الشكلي في العكلي. انا ما تردكش، انتينا قلتيني سارقه 4 المليون، انا سرقت 4 المليون. هايدا دابا مهددة في اي ساعة يقدر ينفذوا عليا الشيكات ديال الهدية هذه. ماشي هذيك قلتيها مرارا وتكرارا وكتقول لهم عتقوني انا مشيت، الحل ديالي هو الفلوس، راه عندي المقطع ديالك غيتنزل في الوقت المناسب. فهمتيني؟ ماشي ما داك الشيء هذاك اللي كتهضر عليه انتينا البارح، هذيك سول عليها فاطمة الجبلية، سول عليها اختك اللي ولداتك يماك. وانا ايه، انا فين كنعرفك وفين كتهدف؟ كنتي تخرج الذهب من يدك، سيري يا اختي قلبي على خدمتك وديري شي حاجة، تبقاش تعاطي في اليوتيوب بلا فايده. دابا انتينا كتعاطي المشكلة بلا فايده. فهمتي؟ هذا هو الفيديو ديالي يا خوتي، وكنتمنى يكون الكلام ديالي واضح وباين للناس اللي كتبغي تطيح بالاخرين والاخرين حسن منهم. سمعت باش نقولها لك؟ اللي تراس. وليت هذاك راه ما غيتعاملش مع واحد اخر عنده هذه، ما يجيش يقول لك اودي انا ما عاد شنو. سمعت باش نقول لكم؟ عليكم السلام وتحياتي لكم جميعا.